جاكوزي فيه. أمينة، ما كنتش نسجل. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم جمعية بشرى أم الأيتام لمرضى السرطان وأم العرائس اليتيمات سطيف. اليوم رانا في مقر الأخت سهام نعيل، جينا باش نباركوا لها المقر الجديد تاعها. سهام نعيل هذه جبت لها les cancéreuses باش يهزوا les prothèses تاعهم. درنا لها تكريم صغير وتستاهل كل خير الاخت سهام. وزدنا عرضنا الاخت امينه بالقاسم. هذه امينه بالقاسم تعاون الجمعية بزاف في les cancéreuses. امينه دوك تعرف نفسها. كانت امينه حاله في les 300 توال سونالغاز، ودوك راهي بدلت في les 750 توال الطبه، ماشي بعيدة للمقر تاع الجمعية. السلام عليكم امينه. السلام عليكم، مساء الخير على سيدنا الرحيم صاحب السعادة اشرف المرسلين. معكم بالقاسم امينه، مختصة في التاهيل الحركي الوظيفي والطب الصيني والتجميل الطبي. المقر تاعي متواجد les 750، خبره 13 سنة. دوكا راني درت حاجة جديدة في ال cabinet، دايرة بزاف حوايج، mais دوكا زدت طورت، درت la balnéothérapie. par rapport تروحو للجزائر parce que البحر ولا درت لهنا في سطيف la balnéothérapie. واش فيه جاكوزي، درت فيه les sels هذا pour les cancéreux، pour اللي عندهم les maladies chroniques، SPA، rhumatisme، اللي عندهم باركنسون، اللي عندهم problème neurologique، اللي عندهم stress، اللي عندهم des problèmes ما يروحوش، problème hormonal. درت لهم هذا جاكوزي مليح بزاف فيه les sels. درت ثاني اول مرة يعني حنا نديرو في سطيف، رايحين نديرو ان شاء الله للمرضى اللي عندهم les cancéreux. وزدنا دخلنا واحد la méthode جديدة، دوك بعد العيد ان شاء الله حنبداها. واحد la méthode هكا اللي عندهم ال cancer يقتل الخلايا السرطانية، début cancer، ماهوش في مرحلة التطور، اللي بداهم مش اللي يديروا la chimio، بداهم. انا مع ال médecin هكا ان شاء الله راح ثاني هضرت معاه باش نديرو convention معاه ونخدموا les cancéreux. عندي بزاف حوايج في ال centre تاعي. انا اختصاصي في la rééducation، اعاده التاهيل الحركي الوظيفي، وزاد درت surtout لي يديروا كي يديروا ablation du sein، كي ينحيو الثدي تاعهم يتنفخ ذراعهم، درت لهم la rééducation، جبت لهم l'appareil spécial تاعهم باش نقص لهم من النفخ l'œdème. ودرنا الابر الصينية ثاني، الطب الصيني اللي عندنا حجامة، درنا كلش مع جمعية بشرى ام الايتام لمرضى السرطان. درنا لهم تخفيضات 50%. و deuxièmement ثاني دوكا مع رانا في مرحلة تاع الصيف، العرايس ثاني درت لهم تخفيضات، سميتو pack بشرى. ربي يبشرك بالخير ان شاء الله. ثاني فيه تخفيضات، فيه بزاف حوايج، فيه esthétique، فيه massage relax. درت ماساج ثاني جديد، massage لونجو. دوك ان شاء الله نهار اللي بان ان شاء الله الافتتاح نعيط الاستاذة بشرى ندير لكم live ان شاء الله تشوفوا في ال centre تاعي. ومرحبا بكم وربي يجيب الشفاء. وربي يجازيك وربي يفتح عليك ان شاء الله. امينه ربي يجازيك ان شاء الله. شكون اللي يدها منفوخه تجي ارواحي، ما نصورش وجهك، نعطي اليد تاعك باش هي تفهم كي واش دير la cancéreuse. ها ماشي رايحة ماشي بزاف. شكون اللي يدها منفوخه بزاف؟ هذه كي تعود يدها منفوخه، كي تعود يدها منفوخه اول حاجة نسقسيها est-ce que تنمل عليك، est-ce que تثقل عليك، est-ce que تبرد عليك. تحرق هي parce que inflammée. و deuxièmement est-ce que رقبتك توجعك ولا ما توجعكش، est-ce que ودنك تصفر ولا ما تصفرش. بعد انا ندير consultation في ال cabinet ونسقسيك اسئلة باش انا نعرف شنو نخدم لك. ولا هنا عندنا في المرض هذا مشكل وين في les articulations، تولي تلبس لها تولي هذه ça va ما كاينش كيما برك سميرة يدك منفوخه. ارواحي ارواحي ما نصوركش. تلقاهم ثقيل ما يقدروش يهزوها، وتلقاي عندهم la raideur شغل تتسود les articulations تاعهم. عندي l'appareil هذه دير massage de drainage وديري la rééducation، فيها بزاف حوايج، وفيها كاين ابر صينية باش ما تزيدش تخليها تزيد السطر، حنا نخافوا بزاف من السطر هي دوكا هكا. وعندي l'appareil اسمها l'ergothérapie. هذه يدها منفوخه، روحي تشوفي هذه يدها منفوخه. انا اللي تجيوني plus grave هكا منفوخين ما يقدروش حتى يهزوا دراعهم. انا نجيب لي ربي شوية منفوخ. ها كي تديها هكا سخانه évitez ها maximum، حمامو مليح وسخانه مليحة، غلي glaçons، حطي poche de glace، قد ما ديري les glaçons تزيد تنقص من l'œdème، ينقص من. شتي بكري كي كنا الاولاد كي يطيحوا كنديروا حاجة باردة باش تتفش، هكذا كنتو لازم حاجة البرودة السخانه بزاف ماشي مليحة. دوك نعطيكم les cartes visite ان شاء الله. دوك نخلي لكم les cartes visite تحطيهم له. ال cachet تاع بشرى. نزيد نصور لكم اي les glaçons. دوك نزيد نصاها وال banderole تاعها. ولد عمي يا واد تكون في انت صاحبتي كانت تقرا معايا. هي جارتها. هي خلاص خلاص، هيا هرواح واش نزيد، هرواح يسير. هيا انا غالي لاباس الحمد لله. ماشي live vidéo. هرواح يسير هاي. تعتبري في الفيديو هذا coupez ça coupez. صوري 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 خلاص c'est bon كده. واش كي تهضر؟ coupez دير notre vidéo.